خوت اربعة tractions، هانتوما شو triceps كي ولات تبارك الله. الا كنتي اخويا بحالي بعض المرات كتعكز على la salle حيت بعيدة عليك ولا الجو بارد، ولا بعض المرات كتسافر وكتبغي دي معاك شي حاجة تريني بها حيت ما بغيتش تخلص الشهر ديال la salle على والو، خذ لك هاد ال push-up board راه غتنفعك بزاف وغير ب 17 دولار في امازون. اخوت الشينوا كتحقرهم، ولكن والله حتى كيخرجوا شي لعيبات كينفعوك بزاف. اللعيبة الخوت كتجي بحال هكا كيف ما كتشوفوها، هي صغيرة كتحل بحال هكايا في هاد اللعيبات هما البلاستيك كيف ما كتشوفوا الخوت. هنا عندنا الصدر، عندنا الظهر، عندنا triceps وعندنا ال shoulders، وتقدر تريني بها حتى les bras. المهم الا بغيتي تريني الخوت chest اللي هو الصدر غتخشها في الزرقين، ها هما مسهلين لك كلشي. ها chest هما الزرق، تقدر توسع وتقدر تضيق. بغيتي تريني ال back هما الصفرين، ها هما هي. بغيتي تريني triceps هما الخضرين، بغيتي تريني ال shoulders اللي هما الكتاف هما الحمرين. خوت حنا دابا غادي نجربوها قدامكم، غنبامبيو بها وغادي تشوفوا الخوت تبارك الله الخدمة ديالها كيفاش دايرة. ساهله في خدمة، كتحطها في الارض بحال هكايا. وبالزوينه الخوت انا بعض المرات كتبغي تضرب traction في الارض كتريني عوج، هذه محكومه. ها انتم شوف، احنا دابا غادي نترينيو الخوت الصدر دابا، ها triceps اخوت، ها هما الا كتحس بهم كيتخدموا مزيان وحق الله العظيم. خوت اربعة tractions، هانتوما شو triceps كي ولات تبارك الله. ثلاثة في الجميع كما كتشوفوا، صط تحيد لهاد اللعيبات ها هما، كترجعهم هنا ها هما بلاصتهم، صط خشيها في اللعيبة ديالها صافي، هات دا معاك فين ما بغيتي، خصوصا كنتي كتسافر بزاف وكتبغي تريني.